السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم الأستاذ أحمد الحوت من قناتكم قناة منارة العلوم. النهاردة إن شاء الله هنشرح مع بعض منهج العلوم للصف الأول المتوسط للفصل الدراسي الأول، وهندرس مع بعض الفصل السادس اللي بيتكلم عن القوى المشكلة للأرض، وهناخد الدرس الأول في هذا الفصل اللي بيتكلم عن صفائح الأرض المتحركة. هنشرح مع بعض النهاردة إن شاء الله الجزء الأول من هذا الدرس، وبعد ما ندرس مع بعض هذا الدرس هتقدر تصف أن باطن الأرض مقسم إلى طبقات، وهتقدر تشرح كيف تتحرك الصفائح الأرضية، وهتقدر تناقش لماذا تتحرك الصفائح الأرضية، وأيضا هتقدر تصف كيف تتكون الجبال وكيف تحت، وأيضا هتقدر تقارن بين أنواع الجبال، وهتقدر تحدد القوى التي تشكل جبال الأرض. أول حاجة هندرسها مع بعض في هذا الدرس وهي دلائل على تكوين باطن الأرض. طبعا باطن الأرض من المستحيل إن احنا نتعرف عليه بالطرق العادية، إن احنا نفحر في الأرض، لأن هذا الأمر مستحيل، لأن أعمق المناجم الموجودة على الأرض لا تمثل إلا سوى خدش بسيط في سطح الأرض. ولكن لو احنا عايزين نصل إلى مركز الأرض لابد إن احنا نحفر نفق بعمق أكثر من 6000 كيلو متر، وطبعا هذا الأمر مستحيل حدوثه. طيب إزاي العلماء هيعرفوا تكوين باطن الأرض؟ طبعا هيعرفوا باطن الأرض باستخدام الملاحظة غير المباشرة، إن هم يجمعوا أدلة مختلفة على مكونات باطن الأرض. أول حاجة العلماء هيستخدموها وهي الأمواج، اللي هي الأمواج الزلزالية، وعرفوا إن الأمواج ديت بتتحرك بسرعة كبيرة في الوسط الصلب، بينما تتحرك بسرعة أقل في الوسط السائل. زي ما احنا شايفين كده إن الأمواج بتنقل الطاقة عبر الماء زي الأمواج الزلزالية أيضا بتنقل الطاقة عبر الأرض، فبنلاقي إن الأمواج الزلزالية تسير في المواد الصلبة بشكل أسرع. يبقى دلوقتي سرعة الأمواج الزلزالية في المواد الصلبة بتكون سريعة، بينما الأمواج الزلزالية في المواد السائلة هتكون بطيئة أبطأ. تمام كده؟ وبالتالي العلماء هيستدلوا على مكونات باطن الأرض من حركة الأمواج. فمثلا هذه الأمواج لقيناها بتتحرك بسرعة، وطلعت القراءة إن الحركة بتاعتها بسرعة على بعد 6000 كيلومتر. معنى ذلك إن على بعد 6000 كيلومتر أن هذا المكان مكان صلب، لأن سرعة الأمواج الزلزالية كانت سريعة. طيب لو لقينا إن الأمواج الزلزالية على بعد 4500 كيلومتر مثلا بأنها بطيئة أو تكون معدومة، يعني القراءة اللي بتطلع لنا على الحاسوب إن الأمواج بتكون سرعتها بطيئة أو بيكون السرعة بتاعتها غير موجودة، أعرف إيه من الكلام ده؟ أعرف أن هذا المكان في هذا العمق بيكون مادة سائلة، يبقى المنطقة دي بتكون عبارة عن صهيل سائل. يبقى العلماء هيكتشفوا باطن الأرض من خلال الأمواج الزلزالية، وعرفنا أن الأمواج الزلزالية بتسير في المواد الصلبة أسرع من المواد السائلة. أيضا قد تنحني الأمواج الزلزالية عن مسارها الأصلي، هلاقيها بتعطي انحناءات، أو ممكن تتوقف كليا في بعض الأوساط. وبالتالي العلماء قسموا الأمواج الزلزالية إلى ثلاثة أنواع، هي أمواج زلزالية أولية، وأمواج زلزالية ثانوية، وأمواج زلزالية سطحية. طيب إيه الفرق ما بين الثلاث أنواع ما بين الأمواج الزلزالية؟ قال لي أول فرق إن أسرع موجة زلزالية هي الموجة الأولية، يبقى الموجات الزلزالية الأولية ديت بتكون أسرعهم، وبتنتقل في المواد الصلبة والسائلة والغازية. يبقى الأمواج الزلزالية الأولية بتنتقل بسرعة في المواد الصلبة والسائلة والغازية، وبتعمل على تضاغط جسيمات الصخور وتخلخلها. تضاغط يعني بيكون كثافتها كبيرة، أو تخلخل يكون كثافتها قليلة في نفس اتجاه حركتها، يعني في نفس الاتجاه اللي هي بتتحرك فيه. لو بتتحرك لأعلى هيكون التضاغط
والتخلخل لأعلى. لليمين هيكون التضاغط والتخلخل لليمين. طيب أمال الأمواج الزلزالية الثانوية قال لي دي تنتقل في المواد الصلبة فقط، ودي تسبب تحريك جسيمات الصخر عموديا على اتجاه حركتها. يعني الموجة دلوقتي بتتحرك ناحية الأعلى، هنلاقي إن جسيمات الصخر تتحرك في اليمين مثلا. طيب لو لقينا الموجات تتحرك في اليمين هلاقي ان الصخر بيكون عمودي عليها يعني رأسي. تمام كده. طيب امال الامواج السطحية قال لي الامواج السطحية دي ابطأ الانواع، يبقى ابطأ سرعة بتكون لمين؟ بتكون للامواج الزلزالية السطحية، ودي بتنتقل على سطح الارض. يبقى اللي بينتقل على سطح الارض بنسميها الامواج الزلزالية السطحية، ودي بتكون ابطأهم. وبالتالي العلماء لما درسوا الأمواج الزلزالية والطرق اللي بتمشي بيه واللي بتسلكه قدروا إن هم يعرفوا تركيب كوكب الأرض. يبقى دلوقتي العلماء عرفوا تركيب كوكب الأرض من خلال معرفة الأمواج الزلزالية بأنواعها، وعرفنا أنواعها ثلاثة. أول نوع اللي هي أولية وبتكون دي أسرعهم. تاني نوع الأمواج الثانوية ودي بتسير في المواد الصلبة فقط، وطبعا بتكون أقل في السرعة. بينما النوع الثالث اللي هي الأمواج السطحية ومن اسمها كده بتنتقل على سطح الأرض فقط. يبقى العلماء قدروا إن هم يعرفوا تركيب كوكب الأرض من خلال دراستهم للأمواج الزلزالية فقط. قال لي لأ، أيضا عرفوا تركيب كوكب الأرض ومكونات كوكب الأرض من خلال الأدلة الصخرية. طبعا زي ما احنا عرفنا ان الصخور أساسا تكونت في باطن الأرض، وبنلاقي ان الصخور ديت بتقدر ان هي تطلع على سطح الأرض بسبب عوامل التعرية أو بسبب الزلازل. فالزلازل بتعمل شقوق في الأرض وبتبتدي ان هي تطلع الصخور إلى سطح الأرض، أو عن طريق البراكين لما بتطلع الماجما اللي في باطن الأرض وتطلع على سطح الأرض وبعد كده تبرد وتعمل لي صخور. وبالتالي العلماء لما مسكوا الصخور ديت اللي هي منتشرة في جميع أنحاء الأرض وفي مواقع مختلفة على سطح الأرض وبدأوا إن هم يدرسوها، بدأوا يتعرفوا على مكونات طبقات الأرض. يبقى دلوقتي من خلال دراسة الأمواج الزلزالية والأدلة الصخرية العلماء قدروا إن هم يتعرفوا على مكونات طبقات الأرض. طيب ما هي طبقات الأرض؟ قال لي الأرض تتشكل من 4 طبقات، هي اللب الداخلي واللب الخارجي والستار اللي هو الوشاح والقشرة الأرضية. يبقى كام طبقة من طبقات الأرض؟ هم 4 طبقات. وإحنا درسنا في بداية الفصل الدراسي أخدنا درس اللي هو النماذج، فإحنا إن شاء الله النهاردة هناخد نموذج نشبه بيه تركيب الأرض. إيه هو النموذج؟ قال لي النموذج ده هو ثمرة الخوخ. بنلاقي إن ثمرة الخوخ بتتكون من قشرة خارجية وهي تماثل القشرة الأرضية، وأيضا بتتكون من الجزء الرطب الذي يؤكل. هذا الجزء يمثل الوشاح أو يمثل منطقة الستار، بينما البذرة والفجوة اللي موجودة في ثمرة الخوخ بتمثل منطقة اللب اللي موجودة في باطن الأرض. يبقى دلوقتي النموذج اللي احنا بنشبه به الكرة الأرضية وطبقات الكرة الأرضية، هذا النموذج هو ثمرة الخوخ. فبنلاقي ان ثمرة الخوخ بتتكون من بذرة وفجوة في الوسط وهو يقابل اللب اللي موجود في الأرض. أيضا بيتكون من جزء رطب يؤكل، هذا الجزء وهو أكبر جزء في الثمرة بيقابل منطقة الستار اللي موجودة في الأرض وهو أيضا أكبر جزء في الأرض. أيضا بنجد أن هناك قشرة رقيقة من الخارج على ثمرة الخوخ يقابلها قشرة الأرض أيضا الرقيقة اللي موجودة في الأرض. يبقى النموذج بتاعنا هو ثمرة الخوخ. يبقى دلوقتي منطقة لب الأرض تشبه الفجوة والبذرة اللي موجودة في ثمرة الخوخ، وبينقسم هذا اللب إلى جزئين، جزء داخلي وجزء خارجي.
الجزء الداخلي اللي هو اسمه اللب الداخلي ومركز الأرض يقع فيه، وهذا اللب الداخلي بيكون صلب. ازاي عرفت يا أستاذ ان هو صلب؟ قال لك ما هم العلماء لما درسوا الأمواج الزلزالية وجدوا ان في هذه المنطقة تسير الأمواج الزلزالية بسرعة، وبالتالي معنى ذلك ان هذه المنطقة بتكون مادة صلبة، وأن هذا الجزء بتكون كثافته مرتفعة بسبب ان معظمه مكون من عنصر الحديد. وطبعا عارفين الحديد دي مادة صلبة وفلز وبيكون كثافته عالية، وبالتالي اللب الداخلي بيكون صلب وبيتميز بأن كثافته مرتفعة بسبب أن معظمه حديد. درجة الحرارة اللي موجودة في اللب الداخلي تصل إلى أكثر من 5000 درجة سيليزية. وأيضا الضغط بيكون مرتفع جدا بسبب إيه؟ بسبب ثقل الصخور المحيطة. يبقى يجيك سؤال علل يقول لك اللب الداخلي للأرض يكون الضغط فيه مرتفعا، هنقول بسبب ثقل الصخور المحيطة. أيضا بينقسم اللب إلى لب خارجي، يبقى لب داخلي ولب خارجي. اللب الخارجي ده يقع فوق اللب الداخلي، والعلماء بيعتقدوا أنه منصهر يعني سائل. بسبب إيه؟ بسبب أن الأمواج الزلزالية انقطعت وكمان سرعتها كانت ضعيفة، فلما وجدوا أن السرعة قليلة وأيضا أن الأمواج الزلزالية انقطعت على طول عرفوا أن هذه المنطقة مصهورة وسائلة. تمام كده؟ يبقى اللب الداخلي صلب بسبب أن الأمواج الزلزالية كانت تسير بسرعة فيه، بينما اللب الخارجي سائل بسبب أن الأمواج الزلزالية كانت تسير ببطء وأيضا كانت تنقطع. يبقى انقطعت الموجات الزلزالية وأيضا انخفضت سرعتها، فعرفوا أن اللب الخارجي مكون من معادن منصهرة يعني مواد سائلة. بعد كده ثالث طبقة اللي هي تعلو اللب الخارجي اسمها منطقة الستار أو طبقة الستار أو الوشاح، ودي طبقة اللي احنا شبهناها بالجزء الرطب اللي بيؤكل في حبة الخوخ. هذا الستار هو النطاق الأكبر الموجود في باطن الأرض، يبقى أكبر طبقة من طبقات الأرض هي طبقة الستار، وهذه الطبقة بتكون صلبة، وبالرغم من إن هي صلبة إلا أنها تتحرك ببطء شديد زي معجون الأسنان كده، فبتلاقيه هم إيه مع بعض تحس إنه هو صلب يعني لين شوية ويتحرك ببطء. بعد كده آخر طبقة وهي الطبقة اللي احنا بنعيش عليها وهي طبقة القشرة الأرضية. يبقى النطاق الخارجي من الأرض اسمه القشرة، وده شبهناه بالقشرة الرقيقة اللي موجودة في ثمرة الخوخ. وطبعا قلنا ان ثمرة الخوخ القشرة بتاعتها رقيقة، ايضا القشرة بتاعة الارض هي رقيقة مقارنة بسمك الطبقات الاخرى بتاعة الارض، ولكن هذا السمك بيكون غير منتظم. يبقى السمك بتاع القشرة الارضية بيكون غير منتظم، ففي مكان بيكون رقيق وفي مكان بيكون اكثر سمكا. فبتلاقي مثلا تحت المحيطات بيكون السمك بتاعها قليل، يبقى بيقل سمك القشرة الأرضية تحت المحيطات. ممكن يجيك سؤال صح وخطأ يقول لك يقل سمك القشرة الأرضية تحت المحيطات، صح ولا خطأ؟ طبعا صح. قال لك يقل سمك القشرة الأرضية في القارات، طبعا هيكون خطأ، ده بيزداد سمك القشرة الأرضية في القارات. طيب جميع المعالم اللي موجودة على الأرض حاليا من جبال وغيرها، هذه المعالم موجودة على سطح الأرض وهي جزء من القشرة. يبقى كل المعالم اللي موجودة على سطح الأرض هي جزء من إيه؟ جزء من القشرة الأرضية. تمام كده؟ يبقى احنا خدنا حتى الآن العلماء استدلوا على مكونات الأرض من خلال حاجتين: الأمواج الزلزالية بأنواعها، الثلاث أنواع بتوع الأمواج. أيضا استدلوا على طبقات الأرض من خلال دراسة الصخور المنتشرة في المناطق المختلفة على سطح الأرض اللي هي بنسميها الدلائل الصخرية. بعد كده تعرفنا على طبقات الأرض وقلنا أن الأرض بتتكون من 4 طبقات اللي هي اللب الداخلي واللب الخارجي ومنطقة الستار والقشرة الأرضية. بعد كده هنتكلم مع بعض عن بنية الأرض
بنية الأرض ديت مكونة من 4 نطاقات رئيسية، 4 حاجات أو 4 تقسيمات أو نطاقات. هذه النطاقات تقسم اعتمادا على تغيير الخصائص الفيزيائية اللي موجودة في عمق الكرة الأرضية. ومن بعض هذه الخصائص زي الكثافة ودرجة الحرارة والضغط. طيب ممكن أعرف الضغط ودرجة الحرارة كلما تعمقنا إلى أسفل في الكرة الأرضية إيه اللي بيحصل؟ زي ما احنا شايفين كده من خلال هذا الشكل، بنلاقي إن مع زيادة العمق بتزداد درجة الحرارة، يبقى كلما تعمقنا إلى الأسفل بتزداد درجة الحرارة. أيضا من هذا الشكل مع زيادة العمق بنلاقي إن الضغط يزداد، يبقى مع زيادة العمق تحت سطح الأرض بيحصل إيه للضغط؟ بيزداد الضغط. تمام كده؟ يبقى كلما ازددنا في العمق ازداد الضغط، كلما ازددنا في العمق ازدادت درجة الحرارة. تمام كده؟ وبنلاقي إن القشرة الأرضية زي ما احنا شايفين هي أقل سمك من الطبقات الثلاثة الأخرى، فبنلاقي إن القشرة الأرضية حوالي 5/10%، يعني نص. تخيل القشرة الأرضية سمكها نص في المية بالنسبة للطبقات الأخرى، بينما أكبر الطبقات هي طبقة الستار، يليها طبقة اللب الخارجي، بينما اللب الداخلي ده أكبر من القشرة الأرضية، وأصغرهم طبعا هي القشرة بتكون أقل سمك. وبكده يكون انتهينا من شرح الجزء الأول من هذا الدرس، وهناخد مع بعض مراجعة سريعة على هذا الدرس. كنا اتكلمنا في هذا الدرس اللي هو صفائح الأرض المتحركة عن دلائل على تكوين باطن الأرض، وأن العلماء بيستدلوا على تكوين باطن الأرض من الأمواج الزلزالية والأدلة الصخرية. فالأمواج الزلزالية بتنقسم إلى 3 أقسام، هي أمواج زلزالية أولية وديت أسرع الموجات وبتنتقل في المواد الصلبة والسائلة والغازية. تاني نوع وهي الأمواج الزلزالية الثانوية، ودي أقل في السرعة من الأولية وبتنتقل في المواد الصلبة فقط. بينما ثالث نوع هي الأمواج الزلزالية السطحية، ودي أبطأ الموجات وبتنتقل على سطح الكرة الأرضية فقط. بينما الأدلة الصخرية هي الصخور المنتشرة في مواقع مختلفة على سطح الأرض، هذه الصخور تساعد على معرفة تركيب باطن الأرض. وتكلمنا عن طبقات الأرض وقلنا أن الأرض بتتكون من 4 طبقات، هي القشرة الأرضية ومنطقة الستار ومنطقة اللب الداخلي واللب الخارجي. اللب الداخلي هو النطاق الواقع في مركز الأرض، وبيكون هذا اللب الداخلي صلب وبيتكون من حديد كثافته مرتفعة، بينما اللب الخارجي بيقع فوق اللب الداخلي وبيكون سائل وبيتكون من عناصر منصهرة. بينما الستار أو الوشاح ده النطاق الأكبر في باطن الأرض وبيكون صلب وبيعلو اللب الخارجي وبيتحرك ببطء زي حركة معجون الأسنان. بينما القشرة هي النطاق الخارجي من الأرض، سمكها رقيق، وجميع المعالم اللي موجودة على سطح الأرض هي جزء من القشرة الأرضية. وبكده يكون انتهينا من شرح الجزء الأول من هذا الدرس. شكرا لكم على حسن المشاهدة والمتابعة، وإذا أعجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشير للدرس، ولا تنسوا الاشتراك في القناة، وتابعونا على صفحتنا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر والإنستا منارة العلوم. ويمكنكم مراسلتنا على الواتس 0565590495. وما تنسوش تدعمونا على موقع باتريون، هسيب الرابط أسفل الفيديو في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.